حامدا ومسليا ومسلما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلا وعد الله الحسنى صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين لو تريدون أن ترون العظمة لأهل البيت النبي صلى الله عليه وسلم فكونوا لحظة مع سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. بعد الحمد والصلاة أيها الإخوة المستمعون والحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتحدث اليوم على الموضوع هام وهو علاقة التراحم والتعاطف بين سيدنا أبي بكر الصديق وأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، الاحترام المتبادل بين سيدنا أبي بكر الصديق وأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم ليس هذا الموضوع فقط، بل هو عقيدة أهل السنة والجماعة. أحيانا ترى عين الناظر أن الجنازة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها بحضور سيدنا علي رضي الله تعالى عنه وبنيها الحسن والحسين التي قام ببكر الصديق رضي الله تعالى عنه لإمامتها شاهد عظيم لهذه العلاقة الودية. أحيانا يشاهد الاحترام المتبادل الصورة تالية أن سيدنا حسن رضي الله تعالى عنه يرى يلعب على الطريق، وأن أفضل البشر بعد الأنبياء سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وكان يحمله على كتفيه وكان يقول تعظيما فداك أبي وأمي أنت شبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم. نعم، هؤلاء الأشخاص الذين احترموا بعضهم البعض، وكانت هذه الشخصيات تحث باحترام كبير لبعضها البعض. أن أسرة الرسول الكريم هذه الزهرة المضيئة التي نشأت في بيت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان حبها واحترامها وتقديرها لسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه مثال يقتدى بها أيضا. لم يحترموا نفسها فحسب، بل طلبت الاحترام من الناس أيضا أن يحبوه. كما قال سيدنا الإمام زين العابدين عليكم بحب أبي بكر الصديق إذا جاء أي حمل فهو على رقبتي. أيها الإخوة، أنا أعبر عن الاحترام والموجودة والمودة بين هؤلاء الأشخاص، فقد كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه يدرك مجلسه احتراما لأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة المستمعون، كان الاحترام المتبادل بينهم واضح جدا، كما نجد أن سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه عندما كان يرى أحدا من أهل البيت النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل من الحصان لمراعاة الأدب. أيها الإخوة، كانت كرامة عظيمة أن سيدنا أم فروة بنت قاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق من سيدنا محمد بن علي بن حسين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أود أن أنهي خطبتي هذه على فكرة مهمة، أن لسبب الانقسام بين هاتين الفئتين التقليد الخاطئ ليهود وأعداد الإسلام من بضع عشرات من السنين، وإلا كانت العلاقة التواد والتراحم والتعاطف موجودة دائمة مستمرة محيطة قرونا من الزمن. لا يسعني الوقت لطول الكلام أكثر من هذا، وإلا كان الموضوع طويلا، واكتفي بهذه الأدلة والشواهد والسلام.